أخواني الكرام، اليوم الجمعة 8 صفر 1437. أنا ماشي بسيارتي مثل ما تشوفون على سرعة 80. راح أصور لكم التريلات اللي داخلة جمهورية اليمن من خلال منفذ الوديعة ولكم الحكم. أتفضلوا. بسم الله توكلنا على الله. يلا شوفوا نوعية البضائع: أدوات الزراعة، أدوات البناء، المواد الغذائية، المحروقات، جميع ما يتخيل الإنسان من احتياجات المواطن اليمني تدخل عبر منفذ الوديعة. أنا ماشي على سرعة 100 الآن، ماشي على سرعة 100. اتفضلوا يا أخوان. البعض يقول لك ايش قدمت المملكة العربية السعودية لليمن؟ نقول لهم اتفضلوا، هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية لليمن. نص الاشياء هذه داخلة مساعدات يا اخوان. طبعا الديانات هذه حق تجار يدخلون يبيعونها في السوق السوداء، لكن التريلات هذه كلها داخلة اعانات ومساعدات، فيها المحروقات، الديزل، البنزين، جميع ما يطلبه أو يحتاجه المواطن اليمني. هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية يا إخوان. طبعا هذولي الإخوان اللي هنا يومنا كانوا مهربين بنزين والجمارك رجعتهم. شوفوا مطفين راعي الجيب ينزلوا البنزين في الأرض، كمية كبيرة جدا. الشاهد نرجع لطابور التريلات. أنا أسأل سؤال يا جماعة: إيش قدمت إيران؟ هذا اللي قدمته المملكة العربية السعودية، هذا اللي يقدمه سلمان العزم والحزم والعز والكرامة، كاسر شوكة المجوس. لكن إيران وإيش قدمت يا أستاذي، يا أخ، يا يمني، يا محترم، يا صاحب العقل، يا حافظ الجميل؟ إيش قدمت لك إيران؟ إيش قدمت لك غير الصواريخ، غير الشرك، غير الندامة؟ ايش قدم لك علي عبد الله صالح ولا عفاش؟ هذا اللي يقدم لك يا سلمان العز والحزم والعزم، هذا اللي يقدمه. شوفوا انا ماشي على سرعة 100 يا اخوان، 100 وزيادة كمان، ولا زلنا في سرى التريلات. لنا حول 3 دقائق بالضبط، 2:50 ثانية للآن. شوفوا بس نوعيات الأشياء، من مواد غذائية، من طعام، من أدوية، من مواد بناء، من محروقات، كل شيء، كل ما يحتاجه المواطن اليمني، شقيقنا وأخونا، دمنا ولحمنا وعرضنا. هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية، هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية. واللي تقدمه إيران قد كلنا شفناه في البواخر اللي تم الإمساك بها واللي تم قصفها. هذا الفارق بين المجوس، الشيعة الرافضة الصفوية، والمسلمين الموحدين. هذا هو الفارق. اتفضلوا يا اخوان. هذا اللي تقدمه المملكة العربية السعودية. 3 دقائق و40 ثانية وانا لازلت امشي في سرى التريلات. طبعا المحروقات كلكم شايفينها على اليسار لانها ما توقف في السرى، لأنها مطلب لوجستي. سلمان العزم والحزم والعز والكرامة يعرف كيف يقدم مساعداته. اتفضلوا يا أخوان، وركزوا في نوعية الأشياء اللي داخلة، ركزوا في نوعية الأشياء اللي داخلة. هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية يا مجوس، يا إيرانيين، يا أذناب الفرس، يا أذناب الفرس يلي تشوهون سمعة المملكة العربية السعودية، يا أحذية خرى منئي المجوسي. هو حقا خرى منئي والعياذ بالله. هذا اللي تقدم المملكة العربية السعودية. ايش قدمت يا إيران؟ ايش قدمتوا يا شيعة إبليس؟ ما قدمتوا إلا الدمار والخراب والموت والدم، ما قدمتوا إلا الشرك والضياع يا أبناء زنا المتعة. هذا اللي يقدمه الملك سلمان والشعب السعودي، هذا اللي يقدمه الملك سلمان الله يحفظه والشعب السعودي. انتم ايش قدمتم لليمن والمواطن اليمني؟
شوفوا يا إخوان، بس شوفوا يا إخوان، أسألكم بالله اللي له عقل أو ضمير أو دين يقدر يحكم. قارن، شغل عقلك يا مواطن يا يمني، شغل عقلك يا مواطن يا يمني وقارن. شف هذا اللي يقدم لك يا سلمان العزم والحزم. شف طبعا غير الباصات، غير الركاب السيارات العادية. هذا بس اليوم الجمعة، بس يوم الجمعة. طبعا قبل صلاة العصر راح يكون السر هذا بالكامل منتهي، ونبدأ في سر جديد. المملكة تعمل في صمت، تقدم الخير في صمت، لا يتبعها من ولا أذى. هذه المملكة العربية السعودية يا أذناب الفرس، هذه المملكة العربية السعودية يا حزق نفخ الشيطان اللبناني، يا زعيم حزب الشيطان. هذه المملكة العربية السعودية يا عفاش الدم، هذه المملكة العربية السعودية يا قرد الشيطان الحوثي، هذه المملكة العربية السعودية يا شيعة إبليس. لا بارك الله فيكم، لا بارك الله فيكم، قدمتم الدم والخراب، وهذا اللي تقدمه المملكة العربية السعودية. 6 دقائق و20 ثانية منفذ الوديعة اليوم الجمعة، منفذ الوديعة اليوم الجمعة. يا مواطن يا يمني، لك عقل وتقدر تفهم وتقدر تعرف وتقدر تقيم. هذه المملكة العربية السعودية منفذ الوديعة. اليوم ايش؟ اليوم الجمعة 8 صفر 1437. منفذ الوديعة. الساعة كم؟ الساعة 8:10 الصباح. الساعة 8:10 الصباح. السلام عليكم، أخوكم أبو شاكر.